اكيد يجوز ما تصدقون اذا قلت لكم هاي اللي قدامكم هي لفه برجر. طبعا اول عشاء بعد رمضان تحير ايش تاكل حتى تعوض، ولهذا السبب راح اجرب ثلاث مطاعم سوا. ومثل ما تشوفون نزلت كم شغله خفيفة فقط. فراح ابدي بمارينا، شكلها واحدة يشهي. بسم الله. تنحط بالصوص مالتها، روعه. هسه راح اجرب التاكو. طبعا هاي اللحم حلوة كطريقتها، شلون شكل صار ساندويتش ميني. اللحم اللي بداخلها نفس طريقه القوزي. هاي لفه diet الدجاج، قطعه اللحم اللي بداخلها 150 غرام. ايش قد ما تاكل لازم وياها طعمها بشي diet. Dirty Love Chicken، تشبه عباك شخصية كرتونيه. خوش تشكيله، اظن كسرت ال diet. وبعدها جربنا chili hot dog، تصير لحم مثروم ونقانق، وجربنا الصاج العربي والفرنسي. وهسه وبعد هاي كم شغله الخفيفة، هسه جت فقره الحلو. واول شي نزل هذا ال box مال موهيتو، طبعا شي برد القلب ويرد الروح. واكيد ويا هذا box العائلة نزل لي box مثلج بيه 6 ice cream، وبعد نزل لي box milk shake وعصاير. وهسه السؤال لكم، بعد هيك عشاء ايش قد تتوقعون زاد وزن؟ اليوم كنت بشارع فلسطين مقابل مثلجات ناديه يم Thirty Love.